ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم باش نعملوا tutoriel make-up تاع everyday make-up، معناتها مكياج تنجموا تلبسوه تنجموا تحطوه كل نهار، معناتها تنجموا تمشوا بيه للخدمه، تمشوا بيه لل fac، quoi que ce soit. معناتها vraiment حاجة حابين نعمل لكم حاجة vraiment très légère و très portable en journée. كان تحبوا تشوفوا كيفاش نعمل مكياج هذا تابعوني. نبدا نحط على قشرتي donc هذا ال strobe cream l'hydratant lumineux من عند MAC Cosmetics. هو en fait كريمة باش تغذي القشرة، اما فيها شوية لمعة هكا صغيرة صغيرة مش برشا، باش تجي تضوي ال fond de teint نتاعكم. نتعدى نحط ال fond de teint نتاعي، هو ال fond de teint Estée Lauder Double Wear، et نحطو هنا مع بالفوشه هذه ولا بال sheet ولا ما نعرفش كيفاش نقولوها، هذه نتاع SLA Serge Louis Alvarez، brosse ovale، تو تلقاهم un peu partout. Voilà، ونجي نحط شوية vraiment un tout petit peu، خاطر ال fond de teint هذا quand même assez couvrant، وحنا نحبوا مكياج نتاع tous les jours تاع كل نهار. نجيب الفوشه نتاعي et j'étale ال fond de teint بشوي بشوي. ال fond de teint هذا نتاع Estée Lauder اللي عندها قشرة ناشفة، انا je lui conseille ما تشريشو، خاطر il est bien معناتها pour la couvrance، il est bien باش يخبي البقايا، بيخبي les cicatrices ولا حاجة هكا. اما معناتها c'est pas un fond de teint للناس اللي عندهم قشرة ناشفة، يزيد ينشف à mon avis القشرة نتاعهم. Ensuite نتعداو توا لل concealer، وال concealer هذا من عند Bourjois، هو ال Radiance Reveal اسمه، franchement تحفون على الاخر، ي corrige ويضوي تحت العينين vraiment très très bien. En plus مش غالي، تلقوه يمكن عند Fatales ولا تلقوه en tout cas في ال parfumerie، que ce soit في المغرب ولا الجزائر. هذايا معناتها c'est facile à trouver la marque Bourjois. Ensuite نجي نعمل البودر نتاعي comme d'habitude. ال poudre هذه تنجمو تلقوها، elle est vraiment très très bien، معناتها vraiment حلوة وتحفونه على الاخر. علاش؟ خاطر الناس اللي عندها القشرة تزيت ولا تلمع ولا حاجة comme ça، هذه تنحي اللمعة وتنحي ال côté مزيت نتاع القشرة. Vraiment c'est une poudre معناتها no sébum. العناية باش نجي ناخذ ال palette هذه من عند Huda Beauty اللي عندي توا عندها 3 jours واللي نحبها trop، elle est vraiment معناتها palette تقتل تقتل تقتل. انا شريتها على ال site Cult Beauty، هو site انجليزي، et 65 رجعت لي 65 euros، donc ما نعرفش قداش تولي بالدينار، mais en tout cas تحفونه تحفونه. نبدو ناخذ pinceau plat هكا ونجي ناخذ اللون هذا اللي شوية vanille pêche هكا، ونجي نحطو على عيني كاملة. Voilà toute ma paupière. هذا باش خلينا احنا بعد نجمو نعملو المكياج نتاعنا tranquillement، شفتو، ويخلي aussi لون العين تولي معناتها تابعه لون الوجه الكل. Ensuite باش نجي ناخذ un pinceau هكا à ongles، معناتها هكا كاينو مقصوص هو، ونجي ناخذ ال couleur هذه اسمها سويد، ما بين ال taupe وال marron très très clair. نجي ناخذ منها شوية ونحطها هنا باش نعمل ال contraste نتاعي، نحطها في ال creux معناتها نتاع ال paupière نتاعي، الحفرة هذه نتاع la paupière نتاعي. ناخذ un pinceau fluffy ونجي je floute، نجي نفتح معناتها ونخلط ال couleur هذه، ما تبقاليش كاينها محطوطة simplement. Ensuite بنفس ال pinceau نجي ناخذ ال couleur هذه اللي هنا اسمها هذه Shy، كاينها rose هكا vieux rose، ونجي هنا juste في ال coin هذه نتاع عيني. ونجي ندخل ال couleur à l'intérieur. مع تقريب نص عيني. نزيد نرجع لل pinceau نتاعي هذا اللي fluffy ونجي نخلط الالوان الزوز مع بعضهم. عندي ناخذ اللون هذا اسمه كوكو، هو هنا كاينو شوكولاتي، هو شوية برك vraiment مش برشا، ونخلطو مع ال couleur هذه اللي مستحمرة هنا شوية، اللي هي ال couleur Maneater تاع la palette، ونجي juste في ال coin externe نتاعي ونعمل كيف نقولوا ال banane نتاعي شوية بشوية. ونزيد نجي نخلطهم الزوز. Voilà. بالنسبة للعينين قريب نكملو. نجي نرجع بال pinceau هذا ال plat نتاعي ونجي ناخذ ال couleur هذه اللي اسمها Moon Dust. هو كل couleur فاتحة vanille هكا، اما فيها شوية لمعة. ونجي juste هنا ونضوي نص عيني هنا. بعد نجي نرجع لل couleur هذه Bae ونحطها تحت الحاجب بتاعي exactement هنا. نرجع ب pinceau هكا صغير على الاخر معناتها pointu هكا، وناخذ la couleur Coco اللي خديتها tout à l'heure هذه الشوكولاتيه. وتعرفوا توا شنو باش نعمل، نجي تحت عيني ال ras de cils inférieur نتاعي شوية مش برشا. Voilà العينين. تو نجي نعمل الحواجب نتاعي ونرجع لكم. تو نحط الماسكارا نتاعي، وهذا الماسكارا من عند Urban Decay ال Perversion، ونحبه برشا برشا، نموت على الماسكارا هذا vraiment، معناتها يخلي les cils bien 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 coiffés. وطبعا ما حطيتش bien sûr eye-liner vu que c'est un maquillage de jour. Si تحبوا تحطوا ايلاينر علاش لا، si نتوما مالفين معناتها تحطوا ايلاينر في النهار نجموا معناتها بالمكياجات تحطوا eyeliner، mais انا c'est vrai في النهار je suis pas très eye-liner، نحطو plutôt في الليل كي يبدا maquillage sophistiqué ولا حاجة، معناتها maquillage soirée ولا حاجة. توا نجي نعمل ال contouring نتاعي. Pour le contouring نجي ناخذ ال palette هذه نتاع Kat Von D اللي هي vraiment très très bien. ما نعرفش كان les produits Kat Von D وصلوا لتونس ولا لا، en tout cas احنا وصلوا كان تو لفرنسا et on est vraiment contents de les avoir. Sinon تاخذوا n'importe quelle palette نتاع contouring qui fait l'affaire. نجي ناخذ ال pinceau نتاعي، هذا pinceau à ongles، نجي نعمل شوية contouring مش برشا خاطر في النهار احنا ما ننساوش اللي هذا مكياج نتاع maquillage de jour، ما لازمناش خاطر ال contouring في النهار وال contouring نتاع الليل مش كيف كيف. تعداو توا ال blush، وال blush هذا من عند Estée Lauder، هو ال Pure Color Envy، اللون نتاعو Peach Passion numéro 310. وشوفوا اللون نتاعو كيفاش يقتل vraiment. Un rose فاتح و très très joli pour porter en journée comme en soirée d'ailleurs. اما في النهار انا j'aime bien porter هذا في النهار خاطر il est vraiment معناتها très frais ويعطي معناتها للخد يعطيه لون فرشك. Comment je peux vous dire ça. ناخذ pinceau نتاع ال blush نتاعي، نحط منه شوية هنا نلون بيه خدي. شفتوا محلاه، il est vraiment حلو على الاخر، انا نحبو برشا. Voilà très pigmenté. Voilà pour le blush. من غير ما نعمل contouring الخشمي، هذا ما قلت لكم مكياج نتاع نهار، donc voilà j'abuse pas، نعمل juste contouring نتاع وجهي وكهو. نجي نعمل quand même شوية highlighter، وال highlighter هذا اللي باش ناخذه وانا نستعمله هو ال highlighter نتاع Sleek، ويمكن تلقوه aussi في les parfumeries عندكم في تونس. هذه خاطر marque Sleek تنجم تلقوها un peu partout. ناخذ ال pinceau ovale هذا نتاعي الصغير بالكل، ونجي ناخذ اللون الفاتح le plus clair هذا. شوفوا محلاها ال palette هذه، اسمها Cleopatra's Kiss البوسه نتاع كليوباترا. ونجي نعمل شوية highlighter هنا على خشمي. J'essaye حتى من ال highlighter معناتها ما نحطش trop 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 في la journée aussi. J'essaye معناتها ديما يدي خفيفة على المكياج وعلى ال contouring، surtout على ال highlighter. وال وال rouge à lèvres, j'ai choisi rouge à lèvres من عند Urban Decay, هذا اللي اسمه Morning After, اللي نحبه برشا aussi. هو من نوعية ال sheer, معناتها كريم هكا شويه, و il est très naturel, يعطي vraiment rendu très naturel. Voilà, شفتوا, rose vraiment très très naturel. معناتها voilà, تنجموا تمشوا بيه تخدموا, تنجموا تمشوا بيه لل fac. Voilà, mes belles, المكياج هذا نتاع النهار اللي تنجموا معناتها تحطوه في النهار, و si حبيتوا معناتها تبدلوا في الليل وتبدلوه لليل معناتها وانتم ما نعرفش انا بعد الخدمة خارجين ولا ماشيين سواري بعد ولا quoi que ce soit, تنجموا معناتها تزيدوا un trait d'eye-liner, voilà, خط نتاع ايلاينر, ولا تزيدوا تغمقوا شوية في ال contraste نتاع العينين وتبدلوا ال rouge à lèvres, تحطوا حاجة plus foncée ولا كيف تحبوا معناتها. Mais vraiment, c'est un maquillage اللي qui est vraiment très portable en journée. انا j'aime bien porter ces couleurs là في النهار. Voilà حبيباتي, ان شاء الله يكون عجبكم ال tutoriel هذا. كان حبيتوا ال tutoriel, cliquez sur j'aime. كان حبيتوا الفيديو, cliquez sur j'aime. N'oubliez pas de continuer معناتها à vous abonner. ما تنسوش تضغطوا aussi على الناقوز هذاك اللي بحذا اسمي ولا بحذا abonner باش توصلكم la vidéo نتاعي ديما en avant-première. نقول لكم à la prochaine vidéo ونبوسكم برشا برشا برشا, bisous.